شوف شوف، إذا بيتك هيك لونه بتحط له هيك لون، وإذا هيك لون بتحط له هيك لون، وإذا هيك لون بتطفيها. معلم، صباح للي عنده صباح، مساء للي عنده مساء، وتصبحوا على خير للنايمين. معلم ما بقى في دبان، لا انت وعم تاكل، لا انت ونايم، ولا برغش، ضلها تعمل. انسى، خلصنا ولا هيدا الزمن. جبت لك مكنة، أول شي بتكبس كبسة هون لتحمى، بتجيب الفاب إذا انقطعت من الدواء اللي حنعطيك منه، بتحط هون شوي، لا ريحة ولا شي، بس بتلاقيها عم تهرب هيك. خلصت. هيدي طريقتها كتير حلوة وإلها ضو حلو، تستعمل لمبادير ولم بدو باب. أما هاي بتقدر تعلقها وبتشغلها وين ما مرقت، بتخلي الأولاد أو يستعملوها تانس أو بيستعملوها للبرغش، أو بتوقفهم على الباب ممنوع حدا يفوت. متى ما دورتها من هون Type C ما بتنكسر، بطاريتها انسى، شرج مرة بالشهر. وهيدا كله اللي بدنا نقول لك اياه، لا حنطول ولا حنقول لك. $20 وعليها discount بس تطلبها، و$30 ومع علبة دواء بس تطلبها. بتحط شوي صغيرة بضاينه 3-4 ايام، ما ضروري تضلك تدلقها. واذا قطعت بتجيب منه هذا المربع المثلث المدور اللي لونه ازرق، لا ريحة ولا شيء. معلم خلص وقت الدبان، اتى وقت الراحة النفسية، لان هلا عندك صيفية وما بتقدر كل شوي تعمل لك. صار فيني اقول لك $30 ب$20 ما حتعرفهم الا ما تجربهم. روح.